أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أولادنا بناتنا أحبابنا نسابنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله رانا في الحلقة الثالثة من النفس المطمئنة. إن شاء الله نواصلوا المواضيع اللي كلنا كنا في العمود. قلنا كانت 3 أعمدة تاع الدين، هما الإسلام والإيمان ثم الإحسان. رانا في باب تاع الإسلام. كنا أذكرنا الركن الأول هو لدخول الإسلام هي الشهادتين: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اليوم إن شاء الله راح نشرح في الركن الثاني تاع الإسلام. وهذا الإسلام هذا يقول الفقهاء يعني هي عبادة بدنية، يعني هذا الأركان الخمسة كلهم عبادة بدنية، يعني العبادة هذه تندار بالبدن بالذات. النطق تاع الشهادة راهي بدنية بنطق اللسان، والصلاة ثاني عبادة بدنية يعني بركوعها وسجودها والطهارة وما يشبه ذلك. احنا ان شاء الله هذا الصلاة هذه كان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الإسراء والمعراج عرج إلى 7 سماوات والتقى بربه، وثم فرض على قصة مشهورة، فرض عليه الصلاة. ربي فرض على سيدنا رسول الله وأمته الصلاة، وكانت عددها 50 صلاة في اليوم، يعني العدد كان 50 صلاة في اليوم. والقصة مشهورة هذيك اللي رواها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكي جا هبط يعني تلاقى بسيدنا موسى عليه السلام وقال له يا محمد، يا أخي محمد، قول ربي يسألك التخفيف. أنا أمتي ما قدرتش على الصلاة، 50 صلاة بزاف على أمتك ربما ما يقدروش عليها. أرجع الربي الفائدة حسنه وخلاه له 40 ومن بعد 30 حتى وصلت ل5 صلوات في اليوم. هذا 5 صلوات في اليوم. زاد سيدنا موسى قال له يا رب قول الرب يسأل التخفيف. قال لك سيدنا رسول الله قال له يا أخي موسى استحييت من الله، راه من 50 ردها لي 5. احنا درك هذا الصلوات ال5 هذو عند تأديتهم فالثواب عندنا 50 صلاة. سبحان الله، شوف احنا نصلوا 5 وربي يعطينا في الأجر والثواب 50 صلاة. الصلاة هذه يقول الفقهاء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الفرق بيننا وبينهم هي الصلاة، يعني بين المسلم وغير المسلم هي الصلاة. الصلاة هذه الصلاة هذه الصلة بالله، كما قلنا في الحديث السابق إن شاء الله كنا هضرنا على هذا الصلة بالله. الإنسان يتصل بالله، يعني يدير صلة، يعني عنده وسيط بينه وبين ربي، يعني يدير صلة مع الله. المفيد درك احنا الصلاة هذه فرضت علينا، أو أي يعني كل الفرائض فرضهم ربي علينا هنا في الأرض، إلا الصلاة. هذه الصلاة العظيمة هذه أفرضها علينا ربي في 7 سماوات عند الإسراء والمعراج تاع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. من العظمة تاعها، من العظمة هذه تاع الصلاة، هذه الصلاة العظيمة هذه. وجاء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعطانا الفرائض تاعها. وهذا الفائدة. احنا مثلا نقول احنا هو الإنسان عند المصلي عند وجد روحه والطهارة والشروط تاعها عند دخول الصلاة يقول الفقهاء يعني يكبر، يقول الله أكبر. هذيك الأولى هذيك ماشي رفع اليدين، هذاك مستحب والعنت. النطق تاع الله أكبر
هذه يقولها تكبيرة الإحرام. يعني هذا ما معنى تكبيرة الإحرام؟ يعني المصلي عندما يقول الله أكبر أصبح كل شيء حرام عليه، كل شيء. يعني يتكلم مع واحد آخر حرام عليه، خلاص راهو يناجي ربه، يتكلم، ياكل، ينشغل بحي أي حاجة راهو باتصال مع الله. كل ما غير الله خارج من الصلاة فهو حرام عليه، حرام عليه. هذه اللي يقول لها تكبيرة الإحرام عند دخول الصلاة. الإنسان كي يكبر يقول الله أكبر، هذه تكبيرة الإحرام، يصبح كل شيء حرام عليه، وانت يخرج من الصلاة عند قوله السلام عليكم. احنا هنا ثانيا تنبيه، توجيه للقبلة. مثلا نقولوا عليه الإنسان يتوجه للقبلة. يعني احنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في مكان مكرمة من الكعبة. يعني الإسراء والمعراج كي جاه البراق وهذاك وجبريل وكذا، مشى للقدس لعن في فلسطين المسجد الأقصى، صلى بالأنبياء، وثم عرج إلى 7 سماوات. احنا المصلي كي يستقبل للقبلة، يعني به يدخل يروح للمكان اللي فرض عليه ربي، يسمى يعرج. ربي فرض علينا الصلاة في 7 سماوات. الإنسان كي يكبر ويستقبل للقبلة كأنه مسافر، راه غايب في الصلاة تاعو، راه مسافر، راه عرج، يروح للمكان وين فرضها عليه ربي سبحانه وتعالى. هنا بعض الصحابة الخشوع هذا تاع الصلاة، كان واحد الصحابي، واحد القصة نرويها فيما معناه، واحد الصحابي كان مريض من رجله، والاطباء تاع ذاك الوقت وكذا قالوا يا ودي رجله خلاص كما نقولوا حنايا مضروره بزاف يلزم يقطعوها له، يقطعوا له رجله. قالوا له يا فلان وين كيفاه نقطعوا لك رجلك؟ قال لهم شوف، كي ندخل للصلاه انا نبدا نصلي وانتم اقضوا صلاح قطعوا رجلي ولا. قال لك سبحان الله العظيم، هو قال الله اكبر، غاب ما حسش بيهم كاع حتى قطعوا له رجله وداواه منا على الناس. كي قال السلام عليكم صاب رجله نحاوه، ما حس بيهم كاع واش كانوا يديروا. يعني شو هذيك العظمه تاع الصلاه اللي كانوا الصلاه الحقيقيه، كانوا غيبوا الصحابه رضي الله عنهم، يعني يناجوا ربهم كيقول الحمد لله رب العالمين، يتمألوا ماشي كما احنا. بعض الله يهدينا ان شاء الله، الله يكاكينا والله يرزقنا الخشوع. وربي يقول الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. يعني الصلاة هذه لابد تكون فيها خشوع، يتخشع مع الله، راه مقابل ربي، وراه يناجي ويتكلم مع ربي راك يتكلم فيه، وراه يسمع لك ويقول لك عبدي ويقول لك. يعني الإنسان يتمهل في الصلاة هذه. وهذا الصلاة هذه في الحقيقة فريضة على كل مسلم ومسلمة، إلا اللي رفع عنهم القلم، المجنون وهذا هذوك ما لعنيناش احنا. كل عاقل، حتى الأولاد يقول لك الرسول صلى الله عليه وسلم علموهم لي 7 سنين بلا تعلم في وليدك الصلاة، 10 سنين الضرب عليها. يعني بالك وقف له لازم يصلي. والصلاة هذه واش هي؟ شكرا لله. وقبل الصلاة هذه يا ولادنا لازم ننتبهوا المعاملة. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول وما بعثت لأتم مكارم الأخلاق بين الناس، المعيشة، يعني نتعايشوا نعرفوا نحبوا بعضنا بعض. يعني هذا الخصلات هذو لابد تكون فيه. والصلاة الصلاة هذه قال عليها سيدنا رسول الله ما هي الفعالية تاعها. واحد كيكون يصلي، الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر. واحد كيولي مصلي يبعد على الفحشاء والمنكر. هذه اللي كنا ذكرنا النفس الأمارة بالسوء، احنا ذكرناها باش كي نوصلوا لهذا ما نعرف على النفس. هنا تأديب النفس باش يأدب نفسه الإنسان ويبعدها، يعني تنهيه على الفحشاء والمنكر، الصلاة. ويقولوا الله أعلم ما حديث ولا العلماء يقولوا من لا تنهيه صلاته على الفحشاء والمنكر لا صلاة له. الفعالية ما نقولوش احنا ما عندوش الأجر. الفعالية تاع الصلاة، يعني اللب تاع الصلاة هذه وين توصلك؟ تنهيك على الفحشاء والمنكر. مثلا واحد يجي يدير حاجة يقول يا ودي انا عيب علي، هاني نصلي كيف نصلي ونروح نكذب، نصلي ونروح ندي حق الناس. يعني الصلاة هذه وقاية توقيك وتجنبك. والإنسان هذا الصلاة هذه هي اللي توصل للإيمان، المقام الإيمان. من بعد بكرة
عنده فعالية. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم رجل تعلق بالمساجد فاشهدوا له بالإيمان. شوف تبدأ يبدأ يدخل في باب الإيمان. هذه من بعد نوصلوا لها إن شاء الله. احنا الصلاة هم الصلاة، ما كاش قدها. هذا هو. واللي قام الصلاة أقام الدين، ومن ترك الصلاة هدم الدين. يعني الصلاة ما فيها حتى عذر. أمر تصلي بعينيك في الكرسي يعني ما فيها. ما تنجمش تتوضا أتيمم بالتيمم. وهذه الرخصة تاع التيمم يا ولدنا هذه ربي طهى، ربي مريض تيمم. كان بزاف من ولادنا هكذا، ولا يقول لك البرد وما نجمش نتوضا وندوش. لا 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 لا، ربي يعطيك رخصة تاع التيمم. يقول لك عيبنك فنصلي. سبحان الله، هذه رخصة عطاها لك ربي. الانسان يرفض النعم تاع ربي، النعمه عطاها لك ربي. قال لك هذا حتى الامام مالك يوصل لي يقول في باب الفقه، يقول ولي خوفي ضرر. يعني في باب التيمم شكون اللي يتم المريض وكذا، يقول لك يخاف ينظر. مثلا يا ودي قال ندوش انا، ولا مثلا يتوضا وضوء الجنابه، ولا يتوضا يشمخ راسه، ولا النساء اللي شعرهم طويل ولا هذاك يعني يمرضوا ويجيهم الشطر في ريسانهم وكذا، يقول لك الشرع لا. اتيمم. الامام مالك يقول: خوف لضرر، خاف ننظر. اذا خفت تنظر اتيمم. التيمم هذه رخصه ربانيه، ما نرفضوهاش يا ولادنا. دابا كاين اللي يجي ثقيل هناك فنصلي بالتيمم، لا راك معذور معذور معذور. هذه رخصه عطاها لك ربي. الفائده قلنا الانسان يحافظ على الصلاه تاعو، هذه ركن من الدين، واليوم يقامها قام الدين. وان شاء الله ربي يوفقنا، وربي ان شاء الله يكرمنا. احنا غير نجيبوها كملخص هذا تاع الاسلام والاسلام كذا، بل الانسان يعرف ان شاء الله، ونتعرفوا بعضنا بعض. والله يكرمنا ويكرمكم، والله يعطيكم كل خير يا ولادنا، وربي يحفظنا ويحفظكم، ويحفظ بلادنا، ويحفظ وليداتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.